أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا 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 إذا بلغت إذا بلغت إذا بلغت إذا بلغت التراقي. التراقي. كلا كلا إذا بلغت إذا بلغت التراقي. التراقي. وقيل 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 من راق من راق من راق من راق وظن وظن أنه أنه الفراق الفراق وظن وظن أنه الفراق أنه الفراق والتفت والتفت الساق الساق بالساق بالساق والتفت الساق بالساق ساق بالساق إلى ربك إلى ربك إلى ربك إلى ربك يومئذ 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 مساق مساق يومئذ المساق يومئذ المساق فلا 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 صدق صدق فلا صدق ولا صدق ولا صلى ولا صلى فلا صدق فلا صدق ولا صلى ولا صلى ولكن كذب ولكن كذب ولكن كذب ولكن كذب وتولى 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 ثم ذهب ثم ذهب ثم ذهب ثم ذهب إلى أهله إلى أهله إلى أهله إلى أهله يتمطى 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 أولى لك أولى لك أولى لك أولى لك فأولى فأولى أولى لك فأولى أولى لك فأولى ثم أولى ثم أولى ثم أولى ثم أولى لك فأولى لك فأولى لك فأولى لك فأولى أيحسب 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 الإنسان الإنسان أن يترك سدى أن يترك سدى أن يترك سدى أن يترك سدى ألم يكن ألم يكن نطفة من مني يمنى من مني يمنى ثم كان ثم كان علقة
علقة علقة فخلق فسوى فخلق فسوى فخلق فسوى فخلق فسوى فجعل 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 منه منه زوجين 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 ذكر ذكر والأنثى والأنثى زوجين الذكر زوجين الذكر والأنثى والأنثى أليس ذلك أليس ذلك أليس ذلك أليس ذلك أليس ذلك أليس ذلك بقادر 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 على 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 أن يحيي أن يحيي أن يحيي أن يحيي الموتى الموتى أن يحيي الموتى أن يحيي الموتى